إنما يحكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه ولو شاء الله لجعلكم أمة ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم ولكم بعد موتها واتقوا الصلاة بما صدقتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بالله ثمنا قليلا ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ما عندكم ينفد بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنقرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم وليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا قل نزله روح القدس